النهاردة هنشرح غسالة أريستون الحجم الكبير. هي موديل قديم شوية، الموديل بتاعها L61. هي عبارة عن زرار باور، أربع لدات عشان خاطر البرامج، وخمس برامج، وحرف الآر ده الأوف بتاع السلكتور بتاع البرامج. وهي مفيهاش غير لمبة الملح بس، دي لمبة الملح. ده حرف الآر يعني الغسالة مطفية. تمام. البرنامج الأولاني ده شديدة الاتساخ، حلل أطباق، أي حاجة شديدة الاتساخ. البرنامج التاني ده برضو حلل وأطباق بس متوسطة الاتساخ. البرنامج التالت ده الإيكو، برنامج طويل شوية، هو اقتصادي بس في الكهرباء. البرنامج الرابع حرف الآر ده السريع، البرنامج السريع حوالي 35 دقيقة. ده برنامج شطف، أي حاجة بس عايز تشطفها من غير تسخين، أو خضار وفاكهة ممكن تغسلها من غير تسخين. تمام. احنا هنا ده أول ليد ده غسيل مبدئي. تاني ليد ده غسيل العادي بتاع البرنامج. وتالت ليد ده بتاع الشطف والتعقيم. واخر ليد ده بتاع التعقيم. وبعد كده لما بتدي فليشر ده بيكون البرنامج انتهى. هنجرب مع بعضينا كده. انا اديت برنامج، طبعا اللوك الستارت بتاع الغسالة في اللوك. قفلت الباب، تمام. هتنور معانا. كده تمام، خدت الاوردر، خدت الستارت. دي اول ليد ثابته اهي، ده غسيل مبدئي. لما بتخلص الغسيل المبدئي بتنقل على الغسيل العادي بتاع البرنامج مع التسخين. بتنقل اللمبه هنا برضو بتبقى لمبه ثابته. بعد كده بتنقل على اللمبه الثالثه. تمام. ده شطف وتعقيم، وهنا بيدخل التعقيم والاند. لما بتيجي اللمبه هنا على الاخر بتدي فليشر، يعني بتطفي وتنور. معنى كده ان السلكتور اللي خلاص البرنامج بتاع الغساله انتهى. تمام. لو انا عايز دلوقتي، انا شغلت برنامج وعايز افصل، لو انا قلبت السلكتور كده على اي برنامج الغساله مش هتفصل، يعني مش هترجع تاني لوضعها الطبيعي. مش هعرف اغير برنامج، يعني لازم عشان اغير برنامج لازم اجيب على حرف الار واستنى اللمبه هنا هتفصل. كده انا رسترت الجهاز. تمام. ده زرار الباور اللي انا بنشغل منه الباور. تمام. دي لمبه الباور ان الغساله واصل لها كهرباء. ده درج المسحوق، بنحط بودر او جل هنا وبنقفل. لو هنستخدم مقراص بنحطه هنا. تمام. ده الزيت، بنلف نص لفه وبنطلعه. هنا اللمبه بتاعت الزيت بتبان معانا من هنا، دي زي عدسه كده بتبين لنا اذا كان الدرج مليان او لا. هي عباره عن رفين واتنين رشاش. ده درج الملح لو انا هحط ملح. دي المصفى بتاعتها بننضفها كل فتره. تمام. ده هيتر داخلي. دي الرف اللي فوق، ده الرشاش. طبعا طريقة الرص كلنا عارفينها، يعني بنحط الأطباق اتجاه واحد، ولو في حاجة غويطة بتكون وشها لتحت. الشوك والسكاكين بتتحط في سلة ليها مخصوص، بس هي مش موجودة دلوقتي في الغسالة لأن العميل ما جابهاش. ونفس الكلام برضو في الرف اللي تحت، الأطباق كلها بتكون اتجاه واحد، ولو هنحط حاجة برضو غويطة بنقلبها على الوش من تحت. تمام. دي كل الشرح بتاع الغسالة. موديل أريستون موديل L61. إن شاء الله يكون الفيديو عجبكم.